بونجور تو الموند. اليوم حندير معكم بسكوي غولي. هاد البسكوي غولي يفكركم لو غولي تاع زمان. قلت نديره لكم دو مومون طلبتوه مني. هاد البسكوي اللي تري فاسيل، انا خدمته ديجا معكم هاد البسكوي، معليش نعاودها لكم باش تشوفوا الطريقه ايتاب باغ ايتاب. عندي 4 حبات بيض، سيباريت لي جون مع لي بلون، تقدروا تخدموا بالباتور. عندي هنايا لافاني، وعندي زيت دو سيترون، عندي 70 غرام سكر، عندي 40 غرام زيت، وعندي الفارينه، عندي 50 غرام تاع فارينه، ونزيد لها نص مغرفه تاع قهوه تاع لا لوفور شيميك. هاد البسكوي اللي تري ليجي ويجي بنين وني با سكري. الوغ ندوزو ديريكتومون. هنايا البيض البيض تاعي ندبرهم بالبيتخان، لازم تولي عندي رغوه. كي تولي عندي رغوه نحط السكر تاعي على 2 خطرات. هنا لازم نتحصلوا على لا مورينغ تكون شاده روحها. الوغ شوفوا معايا. هنا شوفوا البيض تاعكم لازم يكون من حجم كبيره، ولا كان البيض تاعكم صغير هذاك ديفا يطيح لكم حجم صغير بزاف، ديروا 5. هنا نتحصلوا كي تحطوا السكر نقصوا من لا فيتاس باش السكر تاعكم ما يطيرش. هكذا لا مورينغ تكون شاده روحها. دوك هنا ما نسحقوش البيتخان ديريكتومون، نخدموا بالفوي. انا الفوق تاعي راني شعلته على 180 درجه مئويه، عندي 4 ساعات ملي شعلته. لازم الفوق تاعكم يكون سخون. شوفوا البسكوي ما لازمش يطول بزاف الفوق، سينو يلبس لكم. هي عنده وقت 5 دقائق تمتم يطيب. ياخذ تحميره من تحت، غير نشوف هنا في لي كوتي خدات تحميره، تمتم نطفي من تحت نشعلو من الفوق ونقعد نعس فيه. الو هنا شوفوا واش ندير. نحكم شويه لا مورينغ، نخلطها مع الصفار، 4 صفار. نزيد شويه، ونحطو كامل على خطره، ونخلط من تحت للفوق. هنا نحط الزيت، قلنا 40 غرام، نحطو اون فيلي ونقعد نخلطها. هنا ندير لا لوفور شيميك، نديرو نص مغرفه تاع قهوه، ندير هكذا ونخلط. بيان سور لازم نصيرو، نحطو على خطره، لازم تقيدو بالمقادير. ونخلط من تحت للفوق، ونحط لافاني وزيت دو سيترون، دائما نخلوه مع الاخر. نستعمل لا ماريز باش نتاكد الفرينه ما قعدتليش في لو فون. فوالا نتحصلوا على هاد لو ميلونج. هنا نحكم البلاطو تاعي. انا لازم نديرو بابي كويسون، ولا ميم تقدروا ميم ديرو بابي جورنال. انا نستعمل بزاف بابي كويسون. لا ديمونسيون تاع لو بلاطو تاع لا كونتيتي تاع 4 حبات بيض، هنا عندي 35 على 28. هذه هي باش تعرفوا. الوغ نحط لو ميلونج تاعي، نحكم سباتول كودي ونمشي لو ميلونج تاعي نديرو ميم نيفو.
فوالا. وهكذا نديرو في الفوق كما قلت لكم. عندي ربع ساعه نشعلو على 180 درجه مئويه. البسكوي ما لازمش يطولوا بزاف في الفوق. لو كان البسكوي تاعكم يطول في الفوق يولي ناشف ما تقدروش تدوروه باش تعرفوا. الوغ دوك هكذايا دخلوا للفوق، يكون بيان سخون الفوق تاعكم، لازم يكون مليح سخون، ما تحطوش لتحت باش ما يتحرق لكمش من التحت، حطوه في الوسط شويه من الفوق. الوغ دوك ندخلوا للفوق ونولوا لكم ان شاء الله. كي شفت لاجينواس تاعي خدت تحميره، شوفوا في لي كوتي حبطتها لتحت وشعلت لها من الفوق. لازم تكون فريمون لتحت ماشي في الوسط. دوك نخليها تتحمر شويه ونخرجها تما. شوفوا لاجينواس تاعي خليتها بيان تتحمر. نعطيكم واحد العفسه. شوفوا هنا لاجينواس تاعكم كي تكون في الفوق، كي تمسوها هكا بيديكم تعرفوا بلي ما تلصقش. دي فوا كي تمسوها تسيبوها تلصق. هنا زيدوا خلوها. دوك هنا ما نمسهاش، دوك لازم تبرد باش نقدر نديمو ليها. الوغ كي يبرد لي البسكوي هنا نسي نحيه. شوفوا تحبوا تدوروا هكذا، تحبوا تدوروا هكذا، انا حندورو هكذا يجي شويه عالي، ولا دورتوه هكذا الغولي تاعكم ما يجيش بزاف عاليه. انا نشمخ لو بسكوي. هكذا وندور. بسم الله. دوروا بالبابي كيسون باش يجيكم ساهله. نحيت هذا باش يعاونني هكذا وندور. دائما دوروا بالبابي كويسون باش يساعدكم باش تجيكم الخدمه سهله. فوالا هذا ما نستعملوش، ندير بابي كويسون واحد اخر جديد. ندور عليه نخليه شويه. فوالا دوك هنايا نحكم الموس تاع المنشار. شوفوا هنا نحكم ان بول ندير فيه الماء. هذا الماء من العينه ماشي سخونه نورمال، ونقطع. بسم الله. نقطر هذاك الماء. شوفوا يجوا متحوفين. فوالا لو غولي تاعنا شوفوا كيفاش يجي بزاف متحوف ويجي هايل ويجي بزاف خفيف. شوفوا البسكوي بزاف خفيف. ونديرو السكر كلاص. بسم الله. فوالا الريسيت تاعنا تاع اليوم لو بسكوي رولي
يفكركم بالبسكويت تاع زمان، يجي شهي ويجي خفيف يدوب في الفم. فوالا ان شاء الله تجربوه وبعثوا لي تعليقات في لي كومونتير. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم، يجيكم جديد. على بروشين.